السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هاني نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. بغيت ندير معكم الكعبة باللوز. عندي هنايا كيلو لاروب ديال اللوز، هذا كيلو لاروب راه ما صورتش، نسيت ما صورتش معكم. ملي فسختو، ملي فزقتو كنكبوا عليه الماء طيب ونخليوه واحد 10 دقائق ونفسخوه وتخليوه تينشف من الماء، ما يبقاش فيه الماء، وكطحنوه عند العطار ولا طحنوه في الدار عندكم الا عندكم هذيك 1 2 3 راه هي كتنيلو. وانا عندي كيلو لاروب لوز درت معاه 350 غرام ديال السنيده. الا بغيتو تنقصوا الحلاوة ماشي مشكل، تقدروا تنقصوا. انا درت 350 في كيلو لاروب ديال اللوز، ودرت معاه جوج صفار ديال البيض. هادشي اللي درت، هذا هو القوام، هذا هو المقادير اللي درت، ومعلقة كبيرة ديال الزبدة، معلقه كبيرة ديال الزبدة ديال البواطه لابريري. انا دابا خلطتها وغادي نغطيها بواحد البلاستيكه ونخليها. غادي نصاوب دابا نعجن العجين ان شاء الله. عندي هنايا 500 غرام ديال الفورص، نص كيلو. غندير هاد الزبدة لابريري، ديروا الزبدة ديال البواطه ولا الحيوانية، ما ديروش غير المارغرين، انا كنخدم بها هادي. غادي ندير نص رابعه 125 غرام ديال الزبدة اللي غادا ندير في نص كيلو فورص. ندير رابعه، نص رابعه. غندير مليحة، واحد شوية ديال الملح. غندير كيما جوج معالق ديال ال confiture، تقدروا ديروا العسل اللي ما كانش ال confiture ديروا العسل. غادي نبسبس هاد الدقيق كامل بهاد الزبيده وال confiture، غنبسبسها كاملة وغادي نعجن بهاد الماء ديال دار العامري، بهاد الماء الزهر. غادي نخلطو مع الماء ديال الروبيني، ما نديرش كلشي ماء زهر، النص الماء ديال الروبيني والنص الزهر ان شاء الله. بسم الله. صافي هي بسبستها كاملة بالزبده، الدقيق كامل تبسبس بالزبده. دابا غادي نعجنو ان شاء الله ونتلاقى معاكم. ها العجينة جمعتها، كاس ديال العنبه اللي هز ليا ديال الزهر والماء، كاس صين ما زدت عليه ما نقصت، داكشي على حساب الدقيق واش كيتشرب ولا لا. غنديرها في هاد البلاستيكه، نخليها واحد الساعة ولا نص ساعة تترطاب باش كتجيني ساهله في التوعير. غادي دابا هاد العقدة غنديروها صبيعات متوسطين، بحال هكا. فيها هادي 15 غرام، ديروا ما بين 13 حتى 15، ما تكبروش اكثر من هكا. البنات الا تصاب عندكم البيض، هذاك العجينة ديال الكعبة ديروا فيها صفار البيض، كتجي زوينة بصفار البيض. انا اللي تصاب عندي درتو في هاد العقدة وراه كتجي زوينة. واخا الا ما كانش ال confiture يديروا سكر glacé في العجينة، ديروا جوج معالق ديال السكر glacé في بلاصة ال confiture، ولا ديروا العسل. البنات انا هاد العقدة راه حتى بديت كندير فيها صبيعات وجاتني ناشفة بزاف، جاتني قاصحة وحسيت بانها بحال بغات تبدا تطلق ليا في الزيت، وقلت خاصني نمعكها. غنزيد فيها واحد جوج معالق تاع مزهر وغادي نمعكها مزيان. الا كانت عندكم الكمية قليله ماشي كيلو لاروب ديروا غير معلقه ديال المزهر، انا غندير جوج. 2 معالق ديال المزهر، وغادي نمعكوها مزيان حتى كي داك الزيت ما كيبقاش يبان ديالها، وكتطلق واحد شوية، ماشي تطلق بزاف، هكا كترطاب. يا راه شفتوها معايا قبيلة قاصحة، نرخفوها واخا درت فيها الزبدة قاصحة. غنبلكها مزيان صافي. انا معكتها مزيان، داك الزيت اللي كان بان ليا بدا خارج منها ما بقاش، واللون ديالها تفتح مزيان ورطابت شوية. دابا غنديرها في واحد السوبيره وغنحطها في الثلاجة واحد ربع ساعة، وعاد نديرها صبايعات ان شاء الله. العجينة ارتاحت، غادي نقطعها، ما غاديش ندير لها الماكينة هذيك الاله، غادي نديرها بالمدلك. صافي غادي نهزها، غندير هاد الكعبة، هاد الصبيعات ديال اللوز، غادي نتني عليهم العجينة بحال هكا. صافي كتبداي ديري بحال دوريها حتى تلصقيها بحال هكا، عاد تسيري كديري بحال هكا، كطلعي من الوسط، من التحت حتى الوسط، والفوق كتخليه شوية عريض. صافي وكنديرو بالجرار. غندير وحده اخرى. نهزو هاد العجينة نلصقوها، مادام كلشي راه كيعرف يدير الكعبة، كنبغيو نشاركو معاكم وصافي. والمبتدئين اللي باقي ما عمرهم داروها ما كيعرفوش ليها، راه ساهله. الفوق تخليوه عريض ما ترقوش. بانت لكم العجينة غليظة رقوها. بلا دقيق بلا والو، غير ما تجروش العجينة كيف ما درت لها. راه شفتوها كانت شوية متماسكة، راه ما كتتلصق ما والو. هانتوما كنورق بلا دقيق. انا غنجيب اللاطه ونستف فيها ونكمل ونتلاقى معاكم ان شاء الله. ها هي الكعبة البنات، من بعد ما خليتها باتت، انا صايبتها في الليل البارح في الليل، وخليتها باتت حتى الصباح تنشفات، ودرت لها فنيته عقمتها، درتها في البوطه وعقمتها، وكديروا 3 دقات بحال هكايا في الكعبة، كديروا 3 تخرجوها من هنايا ضروري باش ما كتنفخش وما كديرش داك، ما كتنفخش ليكم وكيجي المنظر ديالها خايب صافي. وكدهنوها بزبيده دايبه، تذوبوا الزبدة ودهنوها بالزبده وتدخلوها للفران ربع ساعة. كندير لها انا في الفران ربع ساعة، يعني ضروري ديروا ربع ساعة، ما ديروش 10 دقائق راه ما كطيبش مزيان. وحتى كطيب من التحت وكديروا لها اللوين من الفوق، تهبطوها لتحت باش دير اللوين من الفوق داك الذهبي. هي ملي كتكون مذهبه كتكون زوينة، ما مصورش ليا التليفون مزيان، راه مذهبه. الفران ما مطيبش ليا مزيان، عندي الفران تا هو عيان، خاصني داعيني فران باش نشري، عيان ما بقاش كيطيب ليا مزيان. اما راه كي كتجي هاد الكعبة كتجي واعرة في الطياب احسن من هكايا. والمهم كيف ما قلت لكم، وكنتمنى هاد الفيديو عجبكم، وكنتمنى الفيديوهات ديالي يعجبوكم، واللي ما متابونياش معايا دير لي abonner و j'aime واشتركوا معايا في القناة، الله يجازيكم بالخير. والسلام عليكم، نتلاقاو في فيديو الجاي ان شاء الله.